صباح الخير عليكم الدراري، مرحبا بكم في فيديو جديد. انا من امام ال marché ديال المسيرة في مدينة الداخلة. كنبغي نشكركم على ال support، les likes، les commentaires ديالكم الدراري، اي واحد supportانا. و كما كتعرفوا اليوم trajet جديد من الداخلة لطنجه. هذه كتبقى اصعب مرحلة فاش كتكون هاز ال backpack ديالك وما عارفش شنو كيتسناك، غير هو اللي عارفو ان الطريق راه طويلة. الداخلة راه هي هذه مع الصباح، مدينة الداخلة واحد المدينة اللي صغيرة كما كتشوفوا، المدينة اللي مهمشه واحد شوية، وانما راه بداو الاصلاحات فيها، بداو كيعاودوا كيصلحوها، كيجدوها المدينة كاملة، كيعاودوا يجدوها من جديد. غنمشيو للبلاصه اللي بادي منها او البلاصة اللي خدامين فيها ن partager معكم. اما بالنسبة ل trajet الدراري فكما كتشوفوا راه ما كاين لا auto-stop لا والو. تقريبا الهدف ديال اليوم نوصل ل 40، واحد البلاصة كتسمى ب 40 خارجه على مدينة الداخلة بواحد 40 كيلومتر. خاصني نوصل ليها اليوم لحقاش ما كاين واحد ال barrage ديال ال gendarmes اولا البوليس تما فين غنبات ان شاء الله، تما فين غن tenter ال backpack ديالي هو هذا. المشكل الوحيد اللي عندي هو الثقل الدراري، هاز الثقل بزاف لحقاش راكم عارفين ال matériel، وكذلك هاز معايا الماكلة لحقاش غنبدا ب stage الوحش. كما كتعرفوا بالنسبة للدراري كيبداو étape par étape، كيبداو من السهلة للصعيبه. انا اليوم غنبدا من الصعيبه للسهله، حيت غنبدا من الداخلة لبوجدور، بوجدور العيون. تقريبا كاينه الطريق بزاف، كاينه مسافة اللي طويلة بزاف، فضروري خاصك تهز معاك الماكلة. المشكل الوحيد اللي كاين عاوتاني هو الماء ما هزوش معايا. اما بالنسبة لل matériel راه matériel عادي، غير الماكلة هي اللي متقله عليا شوية. ومدينة الداخلة راه هي هذه. بالنسبة لهاد البلاصة هذه راه بحال قلتي وسط المدينة. دابا انا في وسط المدينة ودقة دقه ان شاء الله، و 40 كيلومتر خاصنا نضربوها اليوم. هذه اول بحال قلتي اول trajet ولا اول مسافة غنضربها اليوم. وبالنسبة لهاد الرحلة هذه تقريبا الدراري عرفتي من امتى وانا كنتسناها، كنقول اليوم غدا اليوم غدا اليوم غدا. وصلت الوقيته باش اننا نخرجوا نكتشفوا ن partager معكم وكتبت اليوم. وصلت لل centre ديال المدينة او البلاصة اللي كتعمر في المدينة، البلاصة اللي معروفة. هذا واحد المجسم اللي على شكل شبه جزيرة الداخلة او على شبه مدينة الداخلة. كذلك كاين واحد الكنيسة هنايا هي هذه. هاد البلاصة هذه راه معروفة في مدينة الداخلة، اي واحد جا مدينة الداخلة ضروري ما كيزور هاد البلاصة هذه، ضروري ما كيجي لهاد البلاصة هذه يزورها. هذه واحد البلاصة بحال قلتي ال centre، البلاصة اللي معروفة هنا في الداخلة او البلاصة اللي كت partagea بزاف. دابا غادي كنقربوا ان نخرجوا من المدينة. الا كان غيبان لكم بلي المدينة هنايا بدات كتزيان او بدات كتعطي واحد سميتو واحد، هنا الاشغال بدات كتقدم. انا عاد وصلت سبيطار الحسن الثاني، المطار خليته مورايا هنايا، المطار ديال الداخلة. هانتوما الاشغال راه غاديين، الناس خدامين كيزرعوا النخل، poteaux ديال الضو جداد. غير هو واحد القضية ما فهمتش زعما علاش هاد الناس هادو او هاد الناس اللي شادين هنا بحال المدينة بحال هكايا، علاش زعما كيبقاو حتى الاخر الولاية ديالهم او حتى الاخر فاش كتقرب ديك 5 سنين تسالي الناس دوك المنتخبين عاد كيبداو خدامين، كيبينوا زعما بلي راهم خدامين. وهذا زعما ديك 5 سنين كاملة كيبقاو حتى كتبقى ديك 6 شهور او 7 شهور عاد كيبداو خدامين. وصلنا لسبيطار الحسن الثاني، déjà جيت ليه مع الضجة اللي واقعه دابا ديال راكم عارفين. فهذا على ما اظن راه كثار من ديال اكادير ولا داك سبيطار الحسن الثاني اللي في اكادير اولا ديك الضجة اللي كانت واقعه فيه، هذا اكثر منه. لحقاش déjà جيت دوزت فيه شي، كنت جيت هنايا راه stage الوحش. عرفت شنو هو stage الوحش؟ غتشوفوا في هذا السبيطار هذا. وبالنسبة للاصلاحات ها انتم شفتوا الناس تبارك الله خدامين هنايا، عرفتوا شحال ديال النخل. واو ما فهمتش انا زعما على هاد النخل علاش كيديروا، لحقاش ما كيأدي حتى شي دور، زعما نقولوا الظل راه ما كيديرش شي ظل، ما عندوش شي دور. ما فهمتش علاش ما زعما هاد الناس اللي حاطينه ما عرفتش علاش زعما يكون عاطي جمالية، ما كيعطيش شي جمالية نيت اللي زعما كيستحقها. المهم ما بيش. عاطي الديكور شوية، ما كيبينش شي حوايج على الخدمة غاده. في انتم راه الناس خدامين تبارك الله غادين. بالنسبة للسور اللي كان هنايا ما بقيتش عارف اين بلاصة كان هنايا، لحقاش كان واحد السور اولا في الدخلة ديال المدينة كان هنا واحد السور، ما بقيتش عاقل البلاصة اللي كان فيها بالضبط واش هنا. المهم غير شي بلاصة هنايا، والناس راه خدامين، راه هما ليه خدامين غادين. غير هو واحد القضية دابا كضرب واحد 60 متر 70 متر كتلقى équipe كتلقى فيها 4 د الناس اولا 5 د الناس خدامين، كتلقى 3 واقفين عليهم، واحد كيقول لي نديرو هنا، لا داك الاخر المهم كتلقى 3 4 د الناس واقفين على équipe فيها 4 د الناس خدامين و4 واقفين كيعطوهم دوك الاوامر او لا دير هكا لا انت دير هكا. المهم هذه غير وجهه النظر ديالي. وقضية اخرى كنتمنى انهم يعطيو اهمية للمدينة لداخل كما عاطينها لهاد البلاصة هذه، لحقاش مدينة من الداخل راه مهمشه ديال بصح. واحد القضية اخرى دراري بالنسبة للناس المدينة الله يهديهم، الشهيد ما عمرنيش بحال هاد الناس ديال الداخلة، ما هاد الهضرة سمحوا لي عليها، ولكن راه مهمشين ديال بصح. الناس ما عرفتش علاش كتلقى دراري صغار ناس كبار غاديين في الطريق كيلوحوا الزبل. دابا تكون غادي مع جنب الطريق هنايا كتلقى قراعي الماء، قراعي العصير، ماء الحياة حتى هو قراعي، ومشتين هنايا بنادم. ها انتم راه يبان لكم، شفتوا شحال ديال الزبل، الكارو، ميكات، قراعي الماء، سميتو ديال العصير. ما عرفتش زعما علاش هاد القضية هادي. الناس اصاحبي خارج اولا عندك الزبل ديالك دير la poubelle اولا شي بلاصة اللي تكون خاصة بالزبل لوحوا فيها، ما تبقاوش. لحقاش كنشوفوا مدن اخرين ما فيهمش هاد القضية هادي. هنا في الداخل راه عرفتي الداخل، المدينة الداخل راه ما يمكنش اصاحبي، شحال ديال الزبل وشحال ديال الناس غاديين وكيشتوا في الزبل، ما عرفتش علاش زعما. دابا بدينا كنخرجوا من المدينة الدراري، بدينا كندخلوا في الصح، بدينا كندخلوا في الصح. بزاف ديال الناس غيقولوا لك علاش ما زعما علاش ما هاد ال trajet ما ديروش. انا الفكرة ديالي هي هذه، ولحقاش تحدي بيني وبين راسي. كذلك راه ال trajet هذا راه déjà فكرت فيه شحال من مرة، كنت حتى وجدت بيكالا، كنت غنديرو بالبيكالا، كنت غنديرو وجدت البيكالا، وجدت ال matériel ديال البيكالا كامل، ما كتبش مكتبه بكايم. وان شاء الله غنصبروا غنتقاتلوا باش نوصلوا لداكشي اللي باغيين الدراري. هادشي علاش اي واحد عندك شي حلم قاتل عليه، وما تبقاش جالس اليوم غدا اليوم غدا. الحياة راه كدوز والايام تا هما راه كيدوزو، ما فيها باس. ضحي، نوض، تحرك، تقاتل، باش الا كنتي باغي توصل لشي حاجة راه حيت باش توصل ليها راه كاينه تحت الرجل ديالك، خاصك تنوض تحرك باش توصل للهدف ديالك اولا توصل لداكشي اللي باغي توصل ليه. والله يهديكم الدراري. بالنسبة للناس ديال الداخلة حاولوا شوية صاحبي. انا نسيت ما كملتش لكم بالنسبة لل auto-stop، لحقاش باغي نكون حر ديال راسي، باغي ندير داكشي اللي باغي انايا. مازالني في الخرجه ديال المدينة هذه، ما عرفتهاش واش جامعه محمد السادس، ما عرفت المعلومية للطب ولا ما بانتش ليا بزاف، ما قريتهاش بزاف. على ما اعتقد شي بحال قلتي شي حاجة ديال الطب كيقراو فيها طلبه ولا ما عرفتش على الطب ولا الصحة بحال هكايا، حيت بانوا ليا بزاف ديال الدراري تمايا قدامها، بزاف ديال الدراري غير شباب، ماشي ناس كبار، بحال قلتي شي كليه ديال الطب ولا شي حاجة كيقراو فيها على ما اعتقد. دابا فاش كنت جاي كان طرا لي واحد ال plan، دابا مع الخرجه ديال المدينة، عارف مع الخرجه ديال المدينة عارف راسي ما هاز معايا قرعه د الماء وحده، قلت اللهم ندي شي قرعه صغيرة د الماء اللي نبقى نشرب فيها في الطريق، في وسط الطريق بحال هكايا. فاش جيت خديت قرعه د الماء، خديت واحد ساندويتش بحال هكايا صغير اولا بيمو صغير بحال هكايا، فاش عطيتو 200 درهم قال لي راه ما عنديش الصرف. في الاول صافي ما حطيت داك بيمو، جيت بغيت نحط القرعة د الماء، قال لي ودي لا خذ القرعة د الماء، خذها ديها معاك. صافي عجبني داك ال plan اللي طرا ليا مع داك السيد. السيد كاين في الخرجه ديال المدينه، كاين في نسيت السمية ديال ال supermarché ما عقلتش عليها. دابا مازالنا غاديين. ها انتم واحد القضية اللي عجبتني هنا في الداخلة، هنا في الخرجه ديال المدينة الناس خدامين هنايا تقريبا، كاينين شي حوايج اللي كبارين كيتبناو هنايا بحال سبيطار، بحال كليات، بحال هكايا، بزاف ديال الامور دابا خدامين كيبنوا فيهم. من هنا تقريبا واحد عامين اولا 3 سنين مدينة الداخلة غتكون شي حاجة اللي واعرة على ما اعتقد، الا بقاو على هاد سميتو هذا، لحقاش راه شحال من حاجة كتبنى بحال هكا وما كيساليوهاش، ما كيكملوهاش، صافي كتبقى مهمشه هكاك، كتبقى خاوية، ما كتستغلش اولا ما كيتمش، ما كيكملوش فيها. وعلى الله على الله. دابا مازالنا غاديين. صراحة عندي الثقل في السيكان، لحقاش هاز معايا panneau solaire اولا ديك الطاقة الشمسية وال PC كبارين شوية معذبين ديال بصح. ال PC معذبني لحقاش PC كيوزن شوية، مازال ما خديتش شي PC زعما اللي يكون خفيف، PC اللي يكون رقيق. PC اللي عندي شوية قديم شوية وثقيل. كذلك ديك ال panneau solaire فاش خديتها كيسحاب لي واش صغيرة، مع كانت كتبان ليا في كانت كتبان ليا في الفيديو بحال هكا، كيسحاب لي واش شي طاقة شمسية صغيرة. فاش خديتها فاش وصلتني كتبان ليا طاقة اللي كبيرة. المهم دايرة في هاد ال sac هذا، ولكن راه كبيرة باش نبقاو نشارجيو بها هكايا في الطريق. المهم دقه دقه تنوصلوا ان شاء الله لداكشي اللي باغين. حتى حاجة راه ما ساهله الدراري، خاصك غير تبدا. دابا مازالنا غادي راه هنايا كاين واحد مركز الامراض الكلي وتصفية الدم، الله ينجينا وينجيكم منه. كذلك هنا واحد المشروع بناء مركز الاشخاص التوحديين بمدينة الداخلة. دابا بداو كيبنيو بحال هاد المراكز هادو اللي كبارين، لحقاش الساكنة اولا الناس ديال مدينة الداخلة كيعانيو من هاد الامور هادو، بحال الناس اللي كيديروا تصفية الدم وداكشي، ولا اللي كيكونوا عندهم ديك عمليات كبار تقريبا، خاصهم يمشيو حتى للداخل اولا يمشيو حتى للعيون، عاد كيلقاو بحال هاد المراكز هادو. دابا راه خدامين كيبنوهم هنايا، وانتم راه الشورى الناس مازالين خدامين كيبنوا مشاريع كتبنى. بالنسبة للناس العقار تا هما هنايا راه دايرين، تا هو هنايا راه خدام الدراري. واحد équipe هنايا اللي كبيرة بزاف، شفتو واحد ال équipe اللي كبيرة بزاف هنايا خدامين كيقادو طريق. شفتو الطريق كيفاش ردوه. دابا غاديين للاتجاه ديال المدينة، غاديين لجهة المدينة كيقادو في الطريق. واحد ال équipe اللي كبيرة بزاف فيها بزاف ديال ال matériel خدامين. دابا من هنا للقدام كاينين غير des hôtels، مشاريع خاصة بالنسبة للناس اللي باغيين يستثمروا في العقار. هنا بالنسبة لمدينة الداخلة ما بقاتش كما كانت شحال هذه، لحقاش مدينة الداخلة في الاول كانت واحد المدينة اللي يمكن نقولوا كتعتمد غير على البحر، ولكن حاليا بالنسبة لمدينة الداخلة تغيرات بزاف، ولات واحد الاتجاه واحد اخر اللي هو السياحة. بالنسبة للمدينة دابا ولاو كيستهدفوها السياح، ولات مدينة اللي سياحية. دابا المدينة مع هاد خلعني واحد الكلب هنايا ولد الحرام. دابا المدينة مع هاد المرسى اللي كتبنى هنايا، كتبنى على براد المدينة، الميناء الاطلسي ديال مدينة الداخلة، واحد المرسى اللي غتكون كبيرة بالنسبة للسلعة اللي غتكون كتخرج لافريكا ولا اللي كتدخل من l'Afrique، وما عرفتش واش غتكون تا اوروبا ولا لا. دابا المدينة تعرفات اكثر وتشهرات اكثر، المدينة ولات سياحية اكثر ما هي كانت في الاول. كان الاقتصاد ديالها كان كيعتمد غير على الصيد التقليدي صافي اولا الصيد بصفة عامة، ولكن حاليا المدينة اللي توجهت لواحد واحد سميتو واحد اخر. ولات مدينة كتعتمد بزاف على السياحه. دابا على ما اعتقد هادشي اللي خدامين كيصلحوا، هادشي اللي خدامين كيبينوا المدينه. وكما كتشوفوا راه بالنسبة للعقار هنايا الدراري داير غزاوة هنايا على براد المدينه. وكذلك الناس اللي باغيين يستثمروا هنايا في العقار كنصحهم يجيو لهاد البلاصة هادي، لحقاش انا كنشوف، شوف دابا غير من المدينة لداخل راه الناس ما تبارك الله، الناس اللي عندهم العقار كيضربوا فيه فلوس صحيحه. دابا راه خارجين من المدينة صافي. هنا كاين وادي الذهب. هذا راه ماشي بحر الدراري، هذا غيواد، هذا كيتسمى بوادي الذهب. هاد البلاصة هادي تستاهل انك تجي tenter هنايا دوز فيه واحد الليله. هنا كاين واحد الشاطئ ولكن تبع l'hôtel. بالنسبة لهاد البلاصة هادي كاملة مع جناب هاد الواد هذا كاملة des hôtels. باش تبات هنايا كتخصك واحد 3000 درهم، 2000 درهم الليلة. كذلك كاينين ديسكوتيكات كيكونوا تما حفلات بالليل، وكاينين الناس اللي كيجيو هنايا. هاد البلاصة هادي كتستاهل انك تجي tenter هنايا وتدوز فيه واحد الليله. دابا حنا راه بدينا كنبعدو شوية، بدينا كنبعدو من المدينة. ها انتم مقبرة الشباب، السجن المحلي الداخلة، راه هو هذا اللي من هنايا. الا كان غيبان لكم حداه كاين هاد الفيلات هادو، تما فين كيدفنوا الاحلام، كيدفن الطموح، بزاف ديال الامور. ندعيو معاهم الدراري، الله يفرجها عليهم يا ربي. وحداهم كاين دوك الفيلات هادوك ديال البيع على ما اعتقد كيتباعوا تقريبا، ما عرفت كاينين تما كيبداو من 36 مليون mini villa وانت غادي طالع. حداهم الفيلا الكبيرة، السجن المحلي ديال الداخلة، حداهم نيت ما بعيدش عليهم بزاف. دابا بديت كنوالف، لحقاش في الاول مع التقول وهاد سميتو هذا كنقول محال واش غنصبر، محال واش نكمل، محال واش غنصبر لهادشي هذا. ولكن من بعد مع سميتو بديت كنسى التقل، بديت صافي بديت كنشد في الطريق، ما بقيتش كنفكر في التقل. واي حاجة راه غير ولفه الدراري، خاصك غير تبداها. هانتوما بالنسبة للاشغال راه مازالين هنايا قريبا. هانتوما الزبل قلت لكم، شفتوا الوراق، شفتوا القراعيد الماء، قراعيد الماء الحياة، بوطاكاز تاعي في المليوحه. هنا في هاد البلايص هادو دوك ماء الحياة حتى هو موجود هنايا. اش دايرها قراعيد الماء، عطا الله الزبل هنايا. ما عرفتش زعما هاد الناس هادو ما كرهتش تكون معاه، كانوا فاش كانوا خدامين هنا يحطوا les poubelles هنايا جنب الطريق. ما هادو ماشي ناس هادو، هانتوما شفتو. دابا تخيلوا شي واحد يكون غادي بالليل ما يشوفش هاد الزاج هذا ويحط عليه رجل ولا شي حاجة. بنادم الله يهديهم، الله يهديهم. وهاد الناس هما اللي دايرين هادشي هذا، هانتوما شفتوا عاوتاني الزبل. هاد الناس اللي المهم هما ما كرهناش كاع هاد الناس هادو اللي كيدوزو في مثلا كيدوزو ديك 5 سنين، ما كرهناش يكونوا بحال هادو كيضربوا ديك 5 سنين، في الاخر ديال ديك 5 سنين كيبينوا شغلهم صافي السلام عليكم سالينا حيد، يجي واحد اخر يضرب 5 سنين اخرى يعاود نفس الحاجة يصلح شي حاجة اخرى، وحنا غاديين هكايا. هانتوما شفتوا واحد القضية عاوتاني اللي لاحظتها هنايا، الكلاب الضالة موجودة هنايا. هانتوما شفتوا ها واحد يلاه كان غيقطع الطريق، ها هو شفتوه، ها هو راه غيضربوا هذاك، شفتوا سير شفتوا ها هو غادي شوية كان غيضربوا هذاك اللي كان دايز، ها راه والده هنايا سمعتوهم كاينين ولاد صغار هنايا كنسمعوهم، ما عرفتينا بلاصة هنايا. ما شفتهم صغارين. ماء الحياة شفتوها، شفتو الزبل، شفتو الكمية ديال الزبل، شفتو الكريبات الصغار راهم هنايا كيغوتو مسكين قاتلهم الجوع. هاد البلاصة هادي ما كاينش اللي غيعقل عليهم زعما يعطيهم الماء ولا يعطيهم شي حاجة ياكلوها، ما كاينش فيها اللي يعطيهم، ولكن راكم عارفين تقولوا سميتو ما فيهاش اللي يحط. مازال هاد الشيء هذا خاصني نضرب مسافة عاد نحط ال backpack. ها انتم عاوتاني شفتوا الزبل، شفتوا كمية الزبل، ماء الحياة. اي والله يهديكم، الله يهديكم. راه الا كنتو باغيين زعما شفتوا البول حاشاكم، البول ديال بنادم كيبول في القرعة حاشاك وكيلوحو هنايا، باش تعرفوا العقلية ديال بنادم كيفاش دايرة. راه التغيير كيبدا منا، حيت كاين بزاف ديال الناس كيهضروا لا راه هادي، راه التغيير خاصو يبدا منك انت، حيت الا بحالك انت ما لحتيش الزبل الاخر، ما لحش الزبل الاخر، ما لحش الزبل، هكاك باش كنبداو شوية بشوية وكنترقاو تنوصلوا لشي حاجة. اي والله يهديكم. هذا الرموك هذا دابا اللي غادي مسكين، هذا الرموك هذا اللي غادي مسكين وقع ليا مع واحد ال plan، مع شافني بحال هكايا فاتني واحد الشيء القدام، هو يوقف عليا قال لي اطلع نوصلك فين غادي. قلت له ودي لا اسمح لي العمام راه راجل كبير هو، قلت له اسمح لي راه غادي على رجليا. قال لي كيفاش؟ قلت له ودي راه هاد ال trajet هذا دايرو برجليا، باغي نتحرك برجليا، باغي نمشي برجليا، وما قلتش ليه كاع ال trajet اللي غندير. قال لي واطلع اصاحبي مع بحال ما تقبلش ديك الفكرة. قلت له اسمح لي يا عمي صافي. هو بغا كيشوف مسكين، قال لي والله بغيتي هو يزيد. دابا الفيلات اللي قلت لكم راه هما هادو، ومقبره الاحلام كاينه موراهم، راه من الليلة كانت غتبان لكم تما فين دفنوا العديد من الاحلام. ولكن واحد القضية عاوتاني، اللي دار الذنب راه كيستاهل العقوبة. وهنايا كان طاري واحد ال plan، واحد المشكل كان واقع في هادو، هادي وهادي، هادي واحد التجزئة ولا واحد الحي سكني، ما عرفت واش الجماعة او لا الولاية ولا ما عرفت شكون كان بانينو على اساس الناس اللي على قد الحال، او الناس اللي ما عندهمش السكن، باش زعما يعطوهم فين يسكنوا. تقريبا ما عرفتش واش كاينه شي 1000 وحده سكنية تما ولا ما عقلتش. وهما ناضوا شي وحدين اللي مسؤولين على داكشي كيعطوا لدوك الناس اللي باغين او لا الناس اللي منتمين ليهم العائلة ديالهم، هادشي ديور، هما ديور ديال السكن، ناضوا كيعطوا لشي وحدين. فاش ساقوا الناس الخبر عاطين دوك الناس اللي موالين ليهم اولا الناس ديالهم، عاطينهم وحدات سكنية مثلا، عاطينهم ديور تمايا على ما اعتقد، وداكشي راه داكشي اللي سمعت. ولكن من بعد ال plan اللي طاري انا وقعت، انا حضرت ليه، وهما يجوا شي وحدين اولا شي ناس، جاو ناس هما جاو هنايا، هما يحلوا البيبان، هما يدخلوا لداك الديور، هما يسكنوا فيهم، ما بغاوش يخرجوا من تما. جاو ليهم السلطات، جاو ليهم الناس تما، قالوا لهم خرجوا، قالوا لهم لا ما غاديش نخرجوا، بما انكم عطيتو غير لدوك الناس اللي باغين، حنا الاولى. كاينين الناس اللي ما عندهمش السكن، ما عندهمش فين يسكنوا، خاصكم تعطوهم بحالنا حنايا ما عندناش فين نسكنوا. كاينين الناس اللي المهم قصة طويلة صافي، ما عرفتش داروا معاهم. بعد كانوا جاو داروا بزاف د الاحتجاجات هنايا، كان ناض الصداع هنايا شي بعض الايام هكايا صافي. في الاخر ما عرفت باش فاراوها، وما عرفتش دابا واش ساكنين الناس تما ولا ما ساكنينش. المهم على ما اعتقد ما ساكن حتى واحد تمايا، وباقي داكشي لحد الان باقيين ما عاطين، باقي ما ساكن حتى واحد واقيلا تمايا. اللي كنت كنهضر عليها الدراري، هذا واحد l'hôpital، واش عرفتو قداش ولا لا؟ راه ما يمكنش، عرفتو شحال ديال بنادم فيه؟ وراه الا ما كانتش فيها تكون فيه شي 700 واحد او لا 500 واحد. عرفتو شحال ديال بنادم فيه تبارك الله، وعرفتو قداش؟ راه ما يمكنش اصاحبي. ها. هذا سبيطار اللي كبير بزاف، عرفتوا شحال؟ راه ما يمكنش. ها انتم شفتوا وشحال ديال بنادم تبارك الله، عرفتوا شحال ديال بنادم فيه؟ وكل فوج غتكون فيه تقريبا واحد 200 اولا 300. ها انتم كاين فوج هنا، واحد اخر موراه، واحد اخر هنا، واحد اخر هنا، ها واحد اخر هنا. وسبيطار تبارك الله، عرفتوا قداش راه سبيطار اللي كبير بزاف. ها انتم لا الداخلة من هنا للقدام راه غاتولي مدينة وحده اخرى. بالنسبة للناس دابا اللي كانوا فيها في 2023 ومشاو منا تقريبا ب 2026 2027 راه غتولي مدينة اخرى، غيجي ليها بنادم غيتلف، ما يبقاش عارف واش مدينة الداخلة ولا شي مدينة واحدة اخرى. ريحه البحر هنايا يا سلام الدراري. ها انتم شفتوا الماء هنايا كيصافي. هاد البلاصة هادي هنا فين كيتربى المحار، الا كان غيبان لكم تما فين كيتربى المحار، لحقاش هاد les hôtels هادو كيبيعوه اولا دايرين. فاش كتدخل تما كيبارطاجيو معاك داكشي اللي كاين تما، كيديروا الحوت بجميع الانواع، كيديروا les huîtres تا هما هنا. بالنسبة لهاد القياطن هادو كيتكراو، هادو اللي غيبانوا لكم هنايا هادو راه كيتكراو تقريبا ما عرفتوش 100 درهم اولا 60 درهم النهار. كتجي كتكري تمايا، كيحطوا لك، كيبارطاجيو معاك ديك الثقافة الصحراوية، كيبارطاجيو معاك، كيجيبوا لك الصينية البراد وداكشي، كتعمر اتاي اولا هما كيعمروه لك مثلا الا كنتي باغي. هانتوما كتجي لهنايا لهاد الخيام هادو كدوز فيهم النهار ديالك. كذلك على ما اظن كاين بزاف ديال les activités كيداروا هنايا. كنت غنهبط لهاد البلاصة نعوم فيها، ولكن راكم عارفين باقي طبعا ال trajet طويل، حنا يلاه بادين دابا. انا عييت الدراري، هاد السكان هادو عياوني ديال بصح. غنشوف شي بلاصة هنايا اللي نقدر نرتاح فيها، غنرتاح هنايا، غنريح واحد شوية، واحد نص ساعة د المكانة تنستريح وعاد نكملوه، لحقاش خاصني نوصل لديك البلاصة حيت عييت. خاصني نوصل، المهم نوصل الهدف ديالي بعدا، ديك 40 كيلومتر خاصني نضربها اليوم. ما عرفتش واش غنوصل ولا ما نوصلش، لحقاش دابا راكم عارفين اول مرة شحال هادي ما تحركتش، عييت ديال بصح، شاد فيا العيا. لحقاش هاد ال trajet هذا فاش كنت كنبريباري قلت مثلا فاش غنبغي نخرج ضروري خصني نستعد ليه، نضرب واحد الشهر ديال l'entraînement بحال هكا جرا ونتحرك نمشي la salle باش نكون مستعد ليه. ولكن راكم شفتوا يعني داكشي جا على غفلة، صافي وصلت الوقيته خاصنا نتحركوا. ايوا هادشي اللي كاين. دابا نمشي لهاد البلاصة هادي غنستريح فيها. دابا يلاه ضرب واحد 18 كيلومتر تقريبا. هادي شحال في الساعة؟ هادي الوحدة تقريبا خارج من 9، هادي الوحدة د النهار ضارب تقريبا 18 كيلومتر لهاد البلاصة هادي 18 كيلومتر. دابا ناكل شي حاجة من بعد نكمل الطريق، لحقاش déjà فاش كنت خارج الصباح المشكل اللي كان واقع ليا البارح فاش كنت باغي نخرج تقريبا مع 5 الصباح وصافي ونشد الطريق نجي. دابا فاش بقيت الصباح ما خرجت حتى لديك 9 الصباح، والمشكل هو ما جبتش معايا الخبز، جبت معايا غير داك الطوست هو اللي كنت جايب، لحقاش كنت خديته البارح، داكشي اللي كنت غنستعمل اولا داكشي اللي كنت غناكل واخدو البارح. صافي فاش فقت في الصباح نسيت الخبز ما جبتوش حتى دابا. فاش وصلت هنايا جاني الجوع شوية، قلت شنو غناكل؟ جايب معايا الفول السوداني هنايا وداك الخبز ديال الطوست، هو غنديرها واحد شوية، غادي ناكل شوية ونكمل الطريق، لحقاش بغيت نستريح شوية وناكل شوية ونتحرك، ما بغيتش نبقى جالس هنايا حيت الطريق الدراري طبعا الطريق ما خصنيش. الهدف ديالي خاصني نخرج من الصحراء، ما خصنيش نبقى هنا بزاف، خاصني نخرج من الصحراء. هذه اول حاجة، خاصني نفوت العيون، لحقاش ما بين هنا وبوجدور كاينه طريق بزاف، كذلك من بوجدور العيون كاينه طريق. خاصني نحاول باش نخرج من هاد البلاصة هادي، لحقاش الصحراء ما كاينه شي حاجة اللي غتبارطاجي، ما كاينه شي حاجة اللي غنبارطاجيها معكم، ولكن غتصبروا معايا غنصور فيديوهات ما بين الداخل وبوجدور، ما بين بوجدور والعيون. فضروري الدراري راكم عارفين ما خصناش نمشيو غير هكاك، ضروري خاصنا نصوروا فيديوهات، وعاوتاني ملي نكونوا في بلايص واعرين اللي كيستحقوا اكيد غنصوروا. واخا الطوس هذا كيبغيك تسخن، ولكن ما فيهاش اللي يخرج عاوتاني matériel كامل، ما فيهاش اللي يخرج matériel عاوتاني كامل، خاصني ناكل دغيا ونزيد. منطقة الصدفيات مصنفة بوطلحة محار حد جنوبي. دابا هاد البلاصة هادي كتسمى بوطلحة، معروفة بهاد المحار هذا اولا هاد الصدفيات موجودين هنا بكثرة. كاينين هادوك اللي كيزرعوهم وكاينين حتى دوك اللي ما كيزرعوهمش، لحقاش كيجيو الناس هنايا اولا des hôtels كيجيو هنايا واحد البلاصة كيحفروا تما، كيحفروا كيقلبوا على هذاك المحار اولا دوك الصدفيات، كيجبدوهم من تما، كيجبدوهم من الارض، وكيدوهم les hôtels. دابا راه يلاه تغديت الدراري بداك الطوست اللي شفتو، درت فيه داك الفول السوداني، كذلك شوية د المكسرات، واحد شوية د الزبيب، شوية د اللوز، غير شوية د l'énergie وصافي. دابا شادين طريق باش نكملوا نوصلوا للمراد ديالنا اولا الهدف ديالنا. دابا بعدت شوية على الكودرون، شديت ال piste، لحقاش داك الكودرون الدراري مع كنهز راسي كيبان لي الكودرون عرفتو واحد الطواله كتفشلني، داكشي علاش بعدت منها ما بقيتش بغيت نشوفها. دابا كنضربها من هنايا باش نتلاقى عاوتاني مع الكودرون من ليه، ما بقيتش دابا كنختصر الطريق، ما بقيتش غادي مع الكودرون، داير صافي. هادشي اللي كاين. ها نتوما وصلت هاد البلاصة هادي عييت ديال بصح ما بقيتش قاد نتحرك، الكتاف ديالي ضاريني تقريبا، ما بقاش لينا بزاف في 25، راه هي هنايا و مازال باقي لينا شوية د الوقت على 25. من بعد 25 غتجي 40، غير هو باقا طريق شوية، تقريبا انا نكون ضارب واحد 22 كيلومتر اولا 21 كيلومتر هي اللي ضرب، حيت شفتها في سميتو دابا في GPS لقيت راسي ضارب 21 كيلومتر. غير هو شحال هادي ما بقيتش زعما هاز ال backpack ولا شي حاجة، كتافي ولاو كيضروني. دابا خاصني شحال تندي عاوتاني على ال backpack وكاين تقل شوية. هادشي اللي كاين الدراري. واحد الطريق ما كتساليش الدراري. ها انتم شفتوه، ها هي مازال شفتوا الطريق قداش كتشوف على واحد تشوف والو ما كتساليش. وصلت واحد البلاصة هنايا كتسمى 25 الدراري، ولكن تحت واحد المشكل خايب. هانتوما واحد الرجل عندي مع كنت déjà مهرس فيها، نط عليا صافي ما قديتش نتحرك بها مازال. واه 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 25 راه هي هذا الدراري. بالنسبة لهاد البلاصة هادي فيها غير des hôtels وفيها واحد la plage اللي واعر كيجيو ليه الناس كيعوموا فيه في الصيف، كتكون هاد البلاصة عامرة. وراه كاين واحد الجزيرة تما كتسمى بجزيره تنين اللي معروفة هنا في الداخلة، ولكن المشكل اللي كاين هو ديال رجال الدراري ما قديتش مازال نحركها. واو الثقل ديال هادشي هذاك الفصني ديال بصح ما قلت لكم، راه ديك الساعات مع اخر لقطة صافي ما تحركت واحد شوية صافي قالت لي رجع غا الا قديتي تزيد غازيد، صافي ما قديتش نكمل صافي اشتعيت. بقيت تما شي ساعتين ومشهور تمايا كنتسنى شي واحد اللي وصلني زعما لهنايا، لحقاش هاد البلاصة هادي مسموح انك tenter فيها. صافي جيت بقيت تما مشهور شي ساعتين والو ما كاينش اللي باغي يهزني. كمل ليا الماء كنشير على عباد الله تمايا غا على ود الماء، حتى واحد ما بغى يعطيني الماء، بنادم كيدوز مكسيري. صافي بقيت تما حتى جا واحد مول بيجو هو اللي الله يرحم ليه الوالدين هو اللي وصلني لهنايا. في الاول كاع ما كان باغي يهزني، قال لي حدي انايا، قلت له ودي الله يرحم ليك الوالدين وصلني ل 25. صافي قال لي واش غادي ل 25، قلت ليه، قال لي اطلع. ولكن راه بزز دابا هاد تقريبا واحد 160 متر ما قديتش نوصل، ما قديتش نتحرك مازال صافي خفت. كان الهدف ديالي نوصل ل 40 ولكن ما قديتش الدراري. انا بات هنا طال الصباح، طال الصباح عاد نكمل ساليت. راكم شفتوا ما تغديت ما والو. هاد ال trajet هذا قلت لكم 16 الوحش، ال trajet اللي خايب لحقاش ما كاين ما يتشاف ما كاين ما يتبارطاجا. زعما راه تقدر كون كانت شي حاجة اللي تقدر تبارطاجيها تقدر تضربها شوية، تبقى تما تبارطاجي داكشي اللي كاين اللي غتبارطاجي وتبقى تما تبات غير تما. النهار الاخر تضرب عاوتاني واحد 2 كيلومتر 4 كيلومتر بحال الداخل، تمشي عاوتاني مدينة اخرى او لا شي حاجة اخرى تبارطاجيها صافي. يعني كاين ما يتبارطاج، انا ما كاين ما يتبارطاج. خاص الا بغيت تبارطاجي شي حاجة خاصك تضرب 160 كيلومتر 100 كيلومتر على الله وعسى تلقى شي حاجة. بحال انتم شفتوا تقريبا من الداخلة حتى لهنايا عاد لقينا 25، عاد كاينه 25 هنايا. وعاوتاني من هنايا سير حتى لبوجدور راه ما كاين ما يتبارطاجا. ها خليوها على الله صافي. ما عرفتش هاد ال trajet هذا كي غيطلع. هنا كاينين هاد les toilettes هادو على ما اعتقد ما خدامينش، راه مقفولين باينين من هنا. كذلك هنايا القوات المساعدة، الدرك الملكي، مركز الاسعافات الاولية، الوقاية المدنية، هادشي كامل مطرق ما خدامينش ما كاينينش. هاد الشيء هذا تقريبا بحال قلتي كيكون هنايا في فصل الصيف. دابا راه الصيف راه داز الدراري، دابا راه وقت القراية. هانتوما هاد البلاصة كيبان خاوي، هادو ما عرفتهمش واش تقريبا la tente قديتها، ولكن الدراري ما بقاش فيه اللي يتحرك. هانتوما راه دابا مع جيت هنايا كان واقع لي واحد ال plan. السيد معايا راه بغيت نحط ال backpack، هو يجي عندي واحد السيد السلام عليكم السلام، قال لي واش غطونتي؟ قلت ليه اه. قال لي واخا جي نوريك واحد البلاصة هنا. قلت ليه علاه انا ما كيطونطيوش فيه؟ قال لي كيطونطيو فيه ولكن غير اجي غنوريك واحد البلاصة مزيانه احسن لك من هادي، فيها الكاميرات فيها هادي وفيها هادي. المهم جيت معاه دخلني واحد البلاصة هنايا، قال لي انت طونتي هنايا راه كاينين شي دراري تا هما مطونطين هنايا طونتي حداهم. قلت ليه صافي على مولانا. قلت ليه كيفاش، واش زعما هادشي واش بالخلاص ولا كيفاش؟ قال لي اه، قال لي راه انا اللي مقابل هادشي كامل بالنسبة للناس اللي كيطونطيو هنا. قلت قلت له ودي انا ما فراسيش هادشي، واش نطونتي ونخلص ولا كيفاش؟ قال لي ايه، باش طونتي هنا خاصك تخلص. صافي قلت له ودي قلت له عرفتي شنو، اسمح لي كاع ما بقيتش كاع مطونتي هنايا. صافي شافتها هي مع سميتو، قال لي واخا، واش ما عندكش باش تخلص ولا كيفاش؟ قلت له ودي نكذب عليك، ما هزش معايا شي حاجة اللي كثيره، زعما هز معايا داكشي اللي غيكفيني. قال لي واخا، جي جي. صافي هو يجيبني هنايا، قال لي طونتي هنايا، ولكن هاد البلاصة هادي مع حتى انا مكلخ، جيت طونتيت فيها وهي كيضرب فيها البرد، la tente كتزعزع شويه. المهم ما بقاش فيا اللي تحرك الدراري، جيت طونتيت هنايا، بغيت نطيح النعاس، عيان ديال بصح، رجلي كضرني، عطياني الصداع. دابا غير نسترجع النفس، غنوض غنشوف شي حاجة اللي غناكلها، ندير شي حاجة ناكلها، وديك الساعات مع غيظلم الحال غنعس الدراري، لحقاش عييت. يلاه فقت الدراري، تقريبا هادي 7:30 العشية. راه ديك الجزيرة اللي قلت لكم راه هي هادي اللي كانت غتبان لكم. دابا مع كاينه الخويه، البحر كيخوي، راه شي وحدين مشاو تمايا. بغيت نمشي تما ولكن ما بعيدة شوية، كذلك عندي matériel هنايا ما نقدرش نخليه، وإلا ديتو معايا لتما راه ما فيهاش اللي يهزو عاوتاني حتى لتما. داكشي علاش من الاحسن هي جزيرة عادية، يعني ماشي شي جزيرة. هنا كيكونوا صحاب ال surf اللي كيتسيرف، هذوك اللي كيديروا دوك الالعاب البحرية هنايا تابعين les hôtels هنايا، كيجوا كيديروا دوك les activités هنايا. البلاصة اللي كان قال لي السيد راه هي هادي، تما لداخل قال لي 50 درهم، هنا على برا قال لي 30 درهم. هادشي اللي كاين. دابا غندير شي حاجة باش غنتعشى و غنرجع الناس، لحقاش الرجل اللي كانت كضرني هي هادي من هاد الجهة هادي، دابا راه ما كنكدش نحركها. دابا غنقلب على شي بلاصة اللي نجيب منها الماء، حيت خاصني الماء ديال الشريب، خاصني الماء باش غنقدر نطيب. عندي الرز ما عندي les pâtes، عندي thon، هادشي اللي كاين. غناكل واحد شوية، غندير دابا داك الطوست والخبز ولا داك الطوست والفول السوداني، غنعمر شي براد ديال اتاي، غناكل دابا واحد شوية ومن بعد ندير الرز. البلاصة راه هي هاد الدراري، هنا فين طونطيت، ماشي هنا فين طونطيت، انا هنا فين كاين البلاصة اللي مطونطي فيها راه هي لهي كاينه في الدورة تما. يلا درت واحد البراد ديال اتاي، غناكلو شوية من بعد غندير العشاء ديالي، غنتعشى وغنعس. واحد السانسيت لهيه، هاد البلاصة هادي فيها غير des hôtels. دابا فاش جبت الماء مشيت لواحد l'hôtel تمايا عنده فين جبت الماء، قلت له عطيني الماء ديال الشريب، هو يعطيه ليا. صراحة عطاني بيدو، ها هو شتو، عطاني بيدو ديال 5 لتر وعمر ليا القرعة هادي، هاتي راه هو هذا. داخل la tente سد عليا لحقاش كاين البرد على برا. دابا راكم كيما شفتو عمرت اتاي، كاين هاد الطوست، كاين هاد الفول السوداني، بسم الله، مع عزيز عليا انا تاي، عرفتي شحال ما شربتوش راه من الصباح، مع مالف كنشربو في كاسكرات بحال هكايا وسميتو. شوفوا الطوست كي ولا، واه واه تعجن، لا الا تعجن. دابا الدراري اش غندير؟ غنقد سميتو ديالي، الكاسكروط ديالي، غنبقى حتى لواحد شويه، غنتعشى، غندير شوية د الروز، عندي الروز، عندي الطون، غندير شوية د الروز مع غنسلقو، وغندير معاه شوية الطون وشوية د الزبيب، صافي هو باش غنتعشى وغنرجع للناس. واحد القضية واحدة اخرى الدراري ما قلتهاش لكم، نسيت كاع ماش هاد سميتو هذا. ف كاين تغيير في ال trajet، لحقاش هادشي هذا راكم كتشوفوا شحال ديال ال matériel هنايا، شحال ديال الدبش اولا شحال ديال بحال هكا حوايج، كاينين حوايجي، كاين سميتو د الماكلة. صراحة هادشي ثقيل بزاف بصح. دابا كنشوف فاش الا كنتي مثلا غضرب من هنا لبوجدور تقريبا بان ليا ما كايناش شي حاجة اللي غتبارطاجا من هنا لبوجدور، ما كايناش شي حاجة زعما كتستحق انك تمشي تصورها. دابا شنو غندير؟ غنبقى ندير auto-stop الدراري من هنا بعدا، على الاقل من هنا تنفوت العيون، غنبقى ندير auto-stop وغنبارطاجي معكم كلشي، اي بلاصة وصلتها فراه غنبارطاجيها معكم. غنبقى ندير auto-stop تنفوت ان شاء الله العيون، تنوصل دوك المدن اللي متقاربين بحال هكا، كاين حوايج غيتبارطاجيو. المهم من العيون ليه ديك الساعة نبقى نتمشى على رجلي بحال هكا، ونبقى نبارطاجي معكم اي بلاصة مشيت ليها. فهادشي اللي كاين الدراري. فالحاجه الوحيدة اللي بغيتكم ديروها هي تسيبورتيوني بواحد like، commentaire، دخلوا للقناة، ديروا abonner، دعموني ب les commentaires زوينين بحال هكا، partage، خليو لي شي حاجة اللي غتحفزني باش نزيد لقدام. فهادشي اللي كاين. فإلا عجبكم الفيديو ما تنساوش بارطاجي مع صحابكم، مع اصدقاء، ديروا ال like، خليو commentaire. هادشي اللي كاين الدراري، وتهلاو حتى الغدا ان شاء الله.